علاج الحساسية اللي انتشرت بالفترة هذه من الزهر والزيتون والأشجار بداية الربيع، بنعاني من الحساسية ومن الانسداد في مجرى التنفس وقحة جافة. طبعا بإذن الله تعالى جايب لكم اليوم عشبة شبه مجانية وسعرها رخيص ومتوفرة في كل مكان. راح احكي لكم في نهاية الفيديو متوفرة، اللي هي القسط الهندي. القسط الهندي برضو فيه لها فوائد، اللي هي علاج الربو وطريقة استخدامها. بنطحن شوي منها قدر نص معلقة، بنسوي لنا تبخيرة. كيف بنعمل التبخيرة في الأيام العادية؟ شوية مي مغلية بنحط لها نص معلقة من القسط الهندي، وبنحط لنا هيك بشكير منشفة يانس الصلاة أي شيء خيمي فوق هاي، ونستنشقها لحتى بطريقة هيك مناسبة تكون قليل، يعني ما انه يصير عندنا ضيق تنفس وينحرق وجهنا. توفري هذه في اسواق رجوة، وراح اترك لكم كيف الرقم وللتواصل.